السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دائما مع أقمشة الإمارات منير، أهلا وسهلا بكم. رقم الهاتف 0551 86 66 42. التوصيل 58 ولاية، بشرط كاين دفع راهو CCP. باش نقول لخاوتي دفع راهو CCP، وبعثونا في الفايبر. اللي تحب التوصيل ابعثي لي في الفايبر مدام، بربي ان شاء الله تلقى حاجتك بعد 24 ساعة 48 ساعة، بربي ان شاء الله تكون عندك حاجتك بربي ان شاء الله. المهم اهلا وسهلا بكم دائما مع اقمشة الامارات منير. رانا حاليا فوق ال marché تاع الساعة طريق المسيس. رقم الهاتف 05 51 86 66 42. اهلا وسهلا بزبائننا الكرام. بارطاجيونا ال live هذا le maximum parce que لاه اليوم l'affaire مع بربي ان شاء الله مع l'ameublement. جبنا لكم l'ameublement حاجة fort وديكور. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اهلا باختي ام براء، ربي يحفظك اختي، الله يرضى عليك ان شاء الله، والله يبقى عليك ستر داعمه والزبون الافضل عند اقمشه الامارات منير. المهم جديد يا مدام، جديد ثم جديد. جبنا لكم l'ameublement حاجة باهيه، حاجة fort، حاجة ديكور، تصلح couvre canapé، بانويات، بساطات، واش تحبي ديري يا مدام ديري كيما تحبي. قلت لكم الاحباب السلام وعليكم السلام ورحمة الله. اختي الكبيرة ربي يحفظك، الله يبقى عليك الستر ان شاء الله. المهم بارطاجينا ال live هذا le maximum. بوب انيس اهلا وسهلا بخويا العزيز، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بارطاجيونا ال live هذا parce que ليه سلعه top، سلعه fort مدام. اي ال prix ارض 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 ارض، ال prix ارض ارض مدام، ما تحيريش روحك، راكم على بالكم بينا بربي ان شاء الله. بدا الارض ارض، ها قوة البرية دوك تدخل. المهم شوفوا نتكلوا على ربي نبداو، وبارطاجيونا ال live هذا، واللي تحب قلت لك تكوموندي نبعثوا لها ثاني، اهلا وسهلا بها. توصيل 58 ولاية، الدفع par CCP ما تنساوش. المهم اهلا وسهلا بكم. خاطر ماكش نروح نلقى la chaîne من عند شركة توصيل، نلقاو روحنا نضربوا زوج سوايع عندهم ساعة ونص. هذاك هاي ولدي يوم مرضي مالا يبعثونا CCP بربي ان شاء الله، ما تحيروش روحكم. المهم toujours جديد مع اقمشه الامارات. ها كاين livraison، كاين توصيل اختي. شنهي في بعثي لي في الفايبر، في الفايبر برقم الهاتف 0551 66 42. ربي يعاونك حبيبي، ربي يحفظك بابا ينيس، ربي يسترك والله يرضى عليك خوي. ها ام الاحباب ترحب بك الجنة ان شاء الله، ربي يحفظك الله يبقى عليك سترتي ذي اختي. المهم نبداو على بركة الله. بارطاجيونا ال live هذا، ال partage ثم ال partage، لازم ال partage و les j'aime. انا نشتي ال partage ونشتي les j'aime، هذو ما نشتيهم انا، هذا واش نشتي. الشال الحين وتفرغان شتي ما يجي حتى واحد كديري les j'aime شغل درتي شغل جيتي يا مدام، ما تحيريش روحك هكذا ربح صحيح ربح. شوفوا الله يبارك، هذا في l'ameublement بسم الله ما شاء الله، القمة والجودة تتكلم عند أقمشة الإمارات منير. شوفوا شوفوا الله يبارك، سلعة وسومة يا مدام. هذا ماشي 150 ولا 140 ولا 130 ولا، هذا رانا صولديناه كان ب 120 وبعناه ب 130 هكذا خي. دوكا قداه راهو ب 100,000 مدام. مترتين ندير لك housse وزوج مخاد. رمضان الكريم ما بقالوش بزاف، شهر رمضان بقات له maximum شهر شهرين، شهر ونص، بقات له غير شهر ونص. قال لكم يا ربح. المهم راه بقى غير شهر ونص، ربي يبارك. اللي تحب تجي تخيط مترتين دير لك housse وزوج مخاد مدام. les panneaux 3 متر، تحبي ديري عليه بزاف 4 متر، تحبي ديري شنو الاخر، شنو الاخر housse وزوج مخاد مترتين، تحبي ديري بساطات مترتين دير لك 3 بساطات مدام. زاهي دارك باهي دارك وارواحي عمري عينك شلي عينك ما تشريش. اهلا وسهلا بزبائننا الكرام. منير ما عندكش قطيفة تاع les panneaux bleu roi؟ شوفي bleu roi normalement عندنا. شوفي بربي ان شاء الله السبت تدخل القطيفه، السبت تدخل القطيفه بسعر خيالي باذن الله تعالى. قلت لك شهرين يعني في 15 جمادى الثاني يا اخي 23 مارس واسمه 23 ولا 28؟ انا في 15 جمادى الثاني، انا قال لك انا في 15 جمادى الثاني. المهم شهر شهرين ان شاء الله نصوحوا بالصحة لنا ولا واش قال. المهم ربي يحفظكم الاحباب. المهم واش راح نقول خاوتي خواتاتي، هذا راهو بقداه. بارطاجيونا ال live le maximum. la couleur ديال ال gris راهي ب 100,000، 100,000 المتر. روح زيد بدا تبدا بدا بدا. هات la couleur ال marron هذا، هات ال marron هذيك حلها لهم. très bien هذاك ديروا لي دوكا. روح روح. هات تطلع couleur marron هذو. بارطاجيو بارطاجيو، واهلا وسهلا بكم. شوفوا ربي يبارك، بسم الله ما شاء الله. يا ال marron يقتل يا مدام، يا مدام عندك meuble marron، ارواحي ديري بانوات marron، يا تفريشه marron، يا زربيه marron، يا مدام ال rideau كاين marron، ها rideau marron يا مدام، يا مدام ها ب 180 الف برك، انا مازلنا ما طلقناش يا مدام. باطل تاع 240 و200 يا 180، ارواحوا برك. شوفوا الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. ها قلت لك le 23 مارس، ها شارعوا لك خلاص، شارعوا لك، حكمت قطة يونس، حكمت قط، شارعوا لك le 23 مارس، قلت لك انا 23 مارس. شوفوا ربي يبارك، ها بسم الله ما شاء الله. هذا ثاني انا قلت لكم يجي بانوات، يجي cache-rideau، يجي salon marocain، يجي couvre-canapé housse زوج مخاد، بساطات مترتين تجي ثلاثة بساطات مترتين، دير ثلاثة بساطات خي. Les salons marocains مترتين دير لك housse وزوج مخاد خي هكذا. تحبي تخيطي مع القاطفه كاين، روح ازرب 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 باش ما نطولوش عليهم، ازرب ازرب بيا خلاص، ازرب ازرب. شرحنا لهم دوك نزيدو نزيد نحيها، حطوا لي حطوا ليها باش نعتوا لهم ال rideau، ال rideau اللي دخل جديد اليوم ليه ما تنعتوش ولا. المهم يا مدام عمري عينك، شلي عينك ليش ما تشريش. بارطاجيو بارطاجيو، شوفوا ربي يبارك، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. ديري j'aime وليش ما تجيش يا مدام، ها كي ديري j'aime شغل جيتي. ها شوفوا الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. partagez واهلا وسهلا بختي. شوفوا الله يبارك، وين الحانوت؟ رانا حاليا في سطيف فوق ال marché تاع ساعة طريق الميسيس. كاين ال gris، شوفي كاين ال gris، هذا ال gris، ال gris بال gris خي هكذا خي، ها ال gris بال gris، ها كاين هذا ال gris في البيج، ها فيه شغل بيج، ها كيما راك تشوفي. وكاين البوردو، ها ورا ال marron اللي كنا نعطيكم. c'est bon هيا عقب عقب. كاين la couleur هذه، زيد لي ال rose اخوي، زيد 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 ال rose، زيد ال rose ال gris ال marron في ال gris ثاني كاين. شوفوا ربي يبارك، هذه اللي تحب تجي نهار السبت دير سوكسي، ها رواح يا مدام ميطرتين دير لك housse وزوج مخاد. شوفوا ربي يبارك، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. شوف حطها في الارض بتبان la couleur تاعها مليح، parce que la couleur كيما راني نشوف فيها وهنا راه مش كيف كيف. شوفي الله يبارك. اوه مدام للأناقة عنوان وعنوانها أقمشة الإمارات منير. والله غنحب اسمي، صدقني غنحب اسمي. ما فهمتش ليه. إيه انت ثاني شتي اسمك؟ هاي خلاص يونس، ربي يبارك. بسم الله ما شاء الله، كيما صالح مش خارج عليه الاسم. روح عند ها ربي يبارك. المهم كراهو يسمع فينا ذوك. زيد هذا شنو هي؟ هذا قلنا ب100 اخي، ب100. زيد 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 ب100 زيد. المطلوع رانا زدنا دخلنا les couleurs الله يبارك. ها تاع المطلوع، المطلوع هنا راهو يطلع بلا خميره، ما تحيريش روحك يا مدام. coton 100% مدام، ما تحيريش روحك. الكسرة بلا زيت تجي مبسه garantie. عمي العياشي قال لي قبيل، قال لي يقولوا ما يديروش الملح يديروا السكر، قلت له ليه كروكيو. شوفي ال grenat مدام، شوفي هنا راني نشوف فيها clair هكذا، راني نشوف فيها clair هنا يا ربي يبارك، راني نشوف فيها خلي بالك تبان. هنا راني نشوف فيها foncé شوية، هي foncé شوية على كيما راني نشوف فيها هنا هكذا. ها ثلاث كنابيات وست مخاد. وشحال المتر مدام؟ مترتين دير لك housse وزوج مخاد، ثلاث كنابيات تسمى 6 مترات ب 600,000. يالله يبارك باطل. سلام اني من تبسه يا والله. اهلا وسهلا المؤمنة بالله، ربي يحفظك اختي. اهلا وسهلا بك الناس تبسه، وحيي لي ناس تبسه، وحيي لي ناس الشرق وناس الغرب وناس الجنوب وناس الشمال، اوروبا، les Arabes، شني l'est ouest. كذا خيركم بزاف بزاف بكل معنى كلمة، عندك الحق. خلاص مالا ربي يحفظك. تاع المطلوع 50,000، 48,000، 48,000، 10 13 تحك ب 60,000 مدام. متر و25 دوك 10 13. هاي بسم الله ما شاء الله. هذه قداه؟ 100,000 المتر. باطل يا مواطن، روح 200,000 مدام، 200,000 دير لك housse زوج مخاد وانت دير حسابك. هذا جبنا منه double تاع ايلي، هذا انا نعتني هذا وين، هذا double ال gris بالك يمشي بزاف ال gris. هاتي تشوف هذا ال beige ال marron، marron clair. زيد زيد هذه كمخه ولا كتان؟ او كمخه مدام، يا وكمخه يا وكمخه، او مش كتان، كمخه خشينه ربي يبارك، الموز ما يعقبش. روح زيد لي تشوف هذا. ها الله يبارك. بارطاجيونا ال live، partage partage partage. شوفوا الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. ها شوفوا الله يبارك، هذا ثاني روعه، هذا ثاني روعه، ربي يبارك ربي يبارك، بسم الله ما شاء الله. ها la couleur تسخف. تحبي مدام كنت par exemple تحبي عندك زوج كنابيات، تحبي تخلطي معاهم ال uni هكذا خي. قطيفة نقولوا مثال كيما هذه هكذا، دخلي لها القطيفه هذه، ها القطيفه هذه، ها هذه تخرج عليها، هذه ال marron تخرج على هذه خي هكذا. واش ديري؟ قالك تشري منها مترتين، منها تاكل لك غير مترتين برك، مترتين ب 200 خي، ودير دي معاه القطيفه، القطيفه تاكلها مترتين ونص، راك فاهمه؟ زوج مخاد والاخر مترتين ونص، القطيفه دير 70,000، سما قداه؟ ايه 65,000 قطيفه، حطها غدوه، غدوه قطيفة 65,000 تاع ترك مش تاع la Chine. قول 165. مادام 365 تطيح لك زوج مخاد، اربع مخاد، ديكور بالمخاد تاعهم فاريه خي هكذا خي، مانيش غلط؟ بال décor madame 365. ماهيش تبان مليح يا justement، ماهيش تبان مليح. هاي هز ترى، هز ترى تبان مليح. ها شوف الله يبارك، ها هكذا تبان، ها نو تبان هكذا. ها شوف الله يبارك الخشانه تاعها، ها même الخشانه، ها في الكمخ، ها خشين، ها ربي يبارك. العرض تاعها 280، العرض 280. روح شوف، نبداو على بركة الله نهار السبت. وين هي rouge brique؟ هي rouge brique، خلينا كنت نصورها هكذا برك. ها ال rouge brique، ها كاين ال rouge brique ثاني، ها ربي يبارك، هاي تبان هكذا normal rouge brique. ها les couleurs و les modèles. ها هنا ثاني مترتين، housse وزوج مخاد هكذا خي، ها housse وزوج مخاد ب 200,000 باطل يا مواطن. هذا بالنسبة l'ameublement. نحي لي تشوف ال rouleau هذا، نحي لي ال rouleau هذا. نهار السبت الريدوات هذو مدام، انا زدنا دخلنا les motifs، دخلنا les couleurs ودخلنا les modèles. ها بسم الله ما شاء الله، دخلنا في ال blanc، كثرنا ال blanc خطره هذيك يا مدام. نحي اذا ديروا لي، شوفوا ربي يبارك مدام، شوفي بسم الله ما شاء الله، هذو اكل ريدوات روعه. شوفي الله يبارك يتحل، شوفي chargé حتى الفوق. اسمع احكم لي تشوف منيه، احكم تشوف مني. شوفي الله يبارك مدام، شوفي بسم الله ما شاء الله، rideau chargé ربي يبارك قمه. هذا مدام 100 للمتر. روح زيد لي تشوف هذا، هذا ربي يبارك ثاني يا 100 للمتر مدام. شوفي الله يبارك، شوفي شوفي مدام، شوفي السلعه، شوفي 100 للمتر. ها بسم الله ما شاء الله. زيد شوف هذا، زيد زيد زيد. هذا عندنا deux modèles، عندنا تاع 100 للمتر وعندنا تاع 75 في المتر. هذا كاين تاع 75 في المتر وكاين تاع 100 للمتر. شوفي الله يبارك يا مدام، يا مدام، يا قلشي دارك يا مدام، يا عمري دارك، واهلا وسهلا بك. هذا ربي يبارك العرايس وراكم، شوفوا الله اوه بسم الله ما شاء الله. شوفي الاناقة، شوفي la charge madame، يا شوفي يا بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما عمن اتحدث. ها هنا اسكت قليلا، هنا اسكت قليلا. هنا شوفوا ربي يبارك، يا بارطاجيوا، اهلا وسهلا بكم. شوفوا ها راكم تشوفوا ولا ما كنتش تشوفوا؟ الله عليك الله يا اخ مش الامارات. روح زيد لي هذا، شوفوا ال gris، اوه ريشه العنب، يا وراي ريشه العنب تبارك تشوف فيها، قول والله. ها المهم قال لكم ريشه العنب هذه. شوفوا بسم الله ما شاء الله، شوف شوفي كيفاش يمشي ال portable وحده. شوف الله يبارك تليفونه يجري وحده فوق الريش. ها بسم الله ما شاء الله. شتي ما يا شتي والله، شتي والله. زيد لها هذا، شوف الله يبارك، ريدوات ولا اروع، ريدوات قمة قمة قمة. ها اقمش العمل يبيع فيه غير ب 55,000 متر. وين تاع 55؟ هذا اقسم بالله ما تسعة منها، انا نعلم فيه والله. هاي شوفوا ربي يبارك، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. ها شوفوا ربي يبارك، ها بسم الله ما شاء الله. زيدي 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 يا زيدي زيد، ايه ها زيد زيد. كاين تاع 75 ثاني روعه روعه. ها بسم الله ما شاء الله. نعتو لهم براخويه تاع 300 مترات واضحة هكذا. ها بسم الله ما شاء الله، هذا ب 100 للمتر مدام. ها بسم الله ما شاء الله، ما همش يبانوا هكذا، يبانوا. شوفوا ترى، شوفوا ترى، شوفوا ترى، شوفوا ترى هكذا، شوفوا ترى، شوفوا شوفوا بسم الله. التسويره ناقص. شوفوا ترى، اطلق اطلق اطلق، شوف شوف هكذا تبان normal هكذا مليح هكذا normal. ها يا ام براء ريما نصري، شوفوا لنا ترى التصويره هذه ام الاحباب. شوف ترى في تليفونك، شوف ترى بان كملوا ال live هذا. المهم بارطاجيونا ال live هذا le maximum. ها تصوير ناقص. شوف ترى حاليا حاليا، شوف ترى connexion عندك ما عندكش مليحة. ايه شوف ترى ودوكا هي مليحة ولا ماشي مليحة؟ هاي صفات قالت لك. هي. هاي هكذا، هاي هي هكذا، هكذا. صفات. بسم الله ما شاء الله. المهم شوف، حط التليفون تاعك كده نقراجو، حط. صحيح، ايه، حط نقراجو على الفوطو. جيت معنا ما جيتش، صحيت على المباشر. شوفوا، ربي يبارك، هاي صفات، هاي قالت لك مليحة هكذا. شوفوا، الله يبارك، ها شوفوا هذا، شوفوا، الله يبارك. شوفي la charge madame، شوفي، بسم الله ما شاء الله. ها شوفوا la charge حتى الفوق. ها روح، هذه تاع نهار السبت ان شاء الله. كاين هذا ثاني، ربي يبارك، تاع صالو مدام. شوف، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. ها استنى تشوف، بسم الله ما شاء الله. ها تاع صالو، ربي يبارك، هاو كيفاش تجي وهاو كي يطلع الفوق. ها ثاني ب100 هكذاك. ها روح، دوك نزيدو نخليهم شوي مالا هكذا. هات لي لهنا، قد هذا قد كان 220، كان 220 مدام نهار السبت. هذا كان 220 يا اخي، قداه 180 مدام، 180. احكم هكذا مخلوق ربي، 180 الف مدام. شوفي مالا، هاي السلعة مالا. شوفي يا ربي يبارك، عمر عينك، شو اللي عينك ما تشريش، ربي يبارك. شوفي، بسم الله ما شاء الله، قداه 180. زيد لي هذا ال gris تاعو très bien. قداه هذا؟ قداه 180. شوفوا، ربي يبارك، بسم الله ما شاء الله، قداه 180 مدام. شوفي la charge تاعو، ربي يبارك، قمه. زيد زيد، هات لي هذا ما تلقاو عند حتى واحد، روح يدور الى روحك مدام. هذا سلعه تركيه 100%، نعطيك من الاخر، وهذه سلعات هنا وما تحيريش روحك. شوفي ال motif تاعو مدام، شوف كيفاش جاي، شوفي كيفاش جاي. راك تشوفي ولا؟ شوفي الفوق كيفاش جاي، شوفي، بسم الله ما شاء الله. شوفي la charge قداه؟ 180. 180 مدام، راك تشوفي. صحيتي. زيد هات يا هات هذا. شوفي، ربي يبارك مدام، مدام، مدام. ايه، شوفي شوفي، راك تشوفي ولا؟ شوفي، بسم الله ما شاء الله، قداه هذا؟ 180. باطل، قول باطل. باطل يا مواطن. 3 مترات على 3 مترات ب 180. شوفي la charge، شوفي، اسمع، شوفي المدام، شوفي ذيك la forme عنده هذا. ايه، ربي يبارك، تحسي في روحك تيبقى عندك rideau هكذا. قول هي، انت لازم تكون معايا. اربعه، هات لك تشوف هذا، هات لي تشوف la charge هذا، هات لي ال grenat. الله عليك الله، شوفي، الله يبارك. شوفي مدام، قد هذا؟ 180. باطل، قول باطل. باطل يا صحيت. شوف يا ربي يبارك، ها 180. زيد، ارواح له، ارواح ارواح ارواح. زيد لي هذا له، قد هذا؟ 180. باطل، قول باطل. صحيت. شوف، ربي يبارك، 180. ها ها شوفوا، بسم الله ما شاء الله مدام، rideau كامل 3 مترات نهار السبت هذا ب 180. rideau باطل ب 180 الف نهار السبت، يبدا la quantité تخلاص خلاص. زيد لي هذا ال marron، زيد لي تشوف هذا ال marron، قد هذا؟ باطل. باطل 100، صحيت، 180. شوفوا، ربي يبارك، بارطاجيونا ال live هذا le maximum. اهلا وسهلا بكم. شوفوا la charge حتى الفوق، ها من بعيد كيفاش جاي. راكم تشوفوا ولا ما راكمش تشوفوا؟ بقداه؟ 180. المحل فوق ال marché تاع الساعه. طريق الميسي. رقم الهاتف 0551 86 66 42. صحيتك، حفظته، سبحان الله سبحان الله. زيد لي تشوف هذا، شوفوا ال gris هذا. شوفي مدام، شوفي ال gris هذا، شوفي مدام ال gris، شوفي ال gris مدام. ها شوفي la charge، شوفي la charge، بوندا زوج ثلاثة أربعة. راك تشوفي يا مدام، عمر عينك، شلي عينك ما تشريش. زيد نعت لي البوردو هذاك. او كاين الخير، تقولوا ما كاينش، كاين كاين. شوفوا، ربي يبارك، هذا قد ايه؟ 180. هذا 180. شوفي، ربي يبارك، شوفي la charge تاعو، normalement تصويره واضحة اخي. ها قلت لك سلام عليكم، هو عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شوفي، ربي يبارك، نهار السبت ان شاء الله السلعة راهي متوفره، واهلا وسهلا بكم عند اقمشه الامارات منير. يا الحد داخل الدار باطل باطل نهار الحد، نهار الحد يدخل 10 ولا اثنين. المهم يا الحد يا الاثنين، وجدوا رواحكم برك، نهار الحد ولا الاثنين درا باطل. ريدوات ثاني باطل مدام. كاينه هذه قطيفة هذه نهار السبت ان شاء الله. هذه مدام درنا لها prix تاعها 85. هذه راهي qualité premier choix، حاجة مليحه. l'or تاعها مترتين ونص. ال brillant هذا ما يطيرش، garantie، حاجة مليحه، حاجة fort. بسم الله ما شاء الله، كيما راكي تشوفي، اروح تشوفها مخلوق، اروح شوفوا، الله يبارك. راح نقول لكم حاجه، هذه كاينه fourrure، كاينه qualité caniche. حنا ما نخدموش caniche، عندنا la fourrure، حاجة باهيه، يا ربي يبارك. بسم الله ما شاء الله، ها بسم الله ما شاء الله، ها les couleurs و les modèles. هنا درنا le prix 85. وشني في الخشانه راهم جاو اليوم عجبتهم، الله يبارك، قالوا لي هذه ممكن نشروها ب 115. راه احنا عندنا هنا قداه؟ 85، وقالوا لي حطها 90. المهم 85، هذا prix يساعد الجميع. les couleurs كاينين اكل، les couleurs كاينين اكل، ربي يبارك. ها بسم الله ما شاء الله، كيما راكم تشوفوا، ها les grenats ثاني، ها كاينه هكذا. زيد شنو الاخر؟ ال blanc ثاني، ربي يبارك، كاينه هاي، الله يبارك ال blanc. شوفوا الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. زيد لنا مخلوق ربي الكروفات ثاني، هاي la couleur تاعها ثاني، هذه بربي ان شاء الله تعود متوفرة دائما. ها بسم الله ما شاء الله، شوفي الله يبارك، كاين ال blanc cassé، كاين ال gris، كاين البيج، وكاين saumon. ها les couleurs اللي كاينين نهار السبت ان شاء الله. 85 الف المتر هكذاك، متفاهمين؟ المهم العرض تاعها مترتين ونص، qualité et garantie madame، qualité روحي مسي. وكاين هكذا وكاين دخل caniche تاعها. caniche هو يدير خمسة وقديه، 60 ولا 55 ولا 55. ايه، انا ما جبتوش، انا ما حبش نجيبه، ما عجبنيش، ما نكذبش عليك، انا ما عجبنيش. المهم كاين هذه qualité باهيه، اللي تحب تجي دير couvre canapé للسرير تاعها اخي هكذا deux places، او يهز لها 3 مترات ونص بالمخاد. تحب ديرو في بلاصة يهز لها مترتين ونص بزوج مخاد. تحب ديرو بانويات لل chambre تاعها، ماشي تاع ضياف، في ال chambre تاعها ثاني، ربي يبارك، يهز 3 متر، 3 مترات panneau و3 مترات ونص housse وزوج مخاد. تحب تخدميه اسمه couette، يهز لك مترتين ونص من فوق والمخاد متر متر اخي، ومن تحت ديري له واسمه، ديري له drap. المهم دائما مع هذا رانا نبيعو فيه ب 120 الف. وبداو الانتقادات، شتا يا ولاك تنتقد تحوس عليا انا، يا سبحان الله العظيم، لا حول ولا قوة الا بالله، يا سبحان الله. المهم راهي باينة ال qualité هايله، هاكي على بالك، هاي réclamé خياطة هذه باينه. ربي يحفظك اختي، الله يبقى عليك السر. المهم اهلا وسهلا بكم دائما مع اقمشه الامارات منير، toujours جديد عند اقمشه الامارات منير. كثر خيركم على المتابعه. رانا حالين فوق ال marché تاع الساعه، طريق المسيس، رقم 05 51 86 66 42. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وين تروح تلقى الانتقادات. واش تقول لهم يونس؟ واش تقول لهم؟ ودعمونا وخلاص، partage. انا عندي، اسمعي، عندي جيش، بسم الله ما شاء الله. بسم الله. اي والله عندي جيش، ربي يبارك. المهم انا ندعي لهم ربي يحفظكم ان شاء الله، وكثر خيركم على المتابعه، والله يرضى عليكم. même انا ما عجبتنيش هذيك نتاع 65، والله mais مليحه، يعني نقول لك من دوك اكي ممكن شريتي تاع 65 parce que ديك يعيطوا لها ال caniche. هذه ارواح شوفيها، يقول لك جايك شو القطيفه، هاي fourrure. ها شوفي الله يبارك، شوفي مدام، شوفي شوفي، بسم الله ما شاء الله. شوفي الشعرة تاعها باك تقول لك خبرها، شوفي الشعرة تاعها باك، شوفي الله يبارك، ومنها même خشينه مدام. ها شوفي ربي يبارك. المهم السلعة اللي عندي متهنيه madame بال garantie، ما تعجبكش اقلبي. هذا واش راح نقول اخي، اخي هكذا اخي مدام، احنا عندنا سلعتنا garantie. احنا ماذا بينا نبيع لكم حاجة fort وباطل، fort ديكور وباطل. fort و décor وباطل، احسنت، 10 10. المهم اهلا وسهلا بكم، كثر خيركم على الدعم. قلت لك انا عندي جيش ولا ما قلتلكش؟ والله غير الجيش تاعي غير وحده على بالي. حتى انا بربي ان شاء الله الاسبوع القادم نقلش الجيش تاعي، بربي ان شاء الله ساقلشكم الاسبوع القادم. عليكم بالدعم وعليكم. ينتقدوا غير الانسان ناجح، الحمد لله، ربي يحفظكم براء، ربي يحفظك. بس نقول لكم الاسبوع القادم ان شاء الله نخلفها للجيش تاعي، مادام عندي جيش ورايا غير ما تحيروش رواحكم هكذا خي. ربي يحفظكم وكثر خيركم على المتابعه، والله يرضى عليكم. ومفاجآت كبرى باذن الله الاسبوع القادم والاسبوع اللي وراه. هذاك هو يدخل المخيط، دوك نبداو ندخلوا المخيط الوجد بربي ان شاء الله. وجدوا رواحكم واهلا وسهلا بكم. السلام عليكم.